فلاجيلا. أو ممكن تختلط عندي، يعني عايز خبرة في التشخيص، ممكن تختلط عندي مع الماكروفيجز واليست سيلز اللي هي ممكن تكون موجودة كسابرو. الهيستومونيتس كان بي كالتيفيتد، ايوه، رغم ان هو بروتوزون لكن ممكن نزرعه على حاجه اسمها داويرز ميديوم، وبنحضنها عند 40 ديجري سلسيوس اوفر نايت في تيوبز مقفوله، وبعدين نعمل لها اكزامينيشن اندر ميكروسكوب ونشوف الموتيليتي والفلاجيل. في التشيكنز ات ماست بي اللي هي الهيستومونيازيس، يعني لما تصيب التشيكن في حالات القليله والنادره، زي ما قلنا it must be differentiated from cecal coccidiosis. cecal coccidiosis بيعمل ليجون شبيهة بالهيستومونس في التشيكن. السيكال كوكسيديوزس بيسببها طبعا المارياتينيلا. بنلاقي ان التوسيكاي بيكون فيهم بلادي سيكال كور، سيكال كورز. بتكون السيكم انجورج كده مع الكونتنت بتاعه سيمي سوليد، عامل زي السجق، زي صباع السجق بالظبط لما نفتح التوسيكاي، سوزج لايك. او بيكون هيموراجيك، احيانا هيموراج كتير قوي بلادي. فبالتالي طبعا التشخيص سهل جدا بالميكروسكوب، ان انا هشوف في حاله الهيستومونيازيس الفلاجيلا والموتيليتي. في حاله الكوكسيديوزيس هاخد ايضا تحت الميكروسكوب على فريش بريبريشن على السلايد، واشوف تحت الميكروسكوب النون سبوريليتد كوكسيديال اوسيست زي ما هنشوفها في محاضرة الكوكسيديوزيس. واضح جدا الفرق ما بينهم بيكون واضح وسهل التفرقة ما بينهما. تريتمنت في عدة يعني أدوية موجودة، ويعني وإن كانت اللي هي approved في الاستعمال في USA حول العالم، في بعضها approved في بعض، أو في بعضها منع في بعض الدول، في بعضها لا يزال يستخدم، زي الفيورازوليدون مثلا منع هنا في مصر، اللي هو رقم 2. في دايمنتريدازول ميتريل. فيورازوليدون، الفيورازوليدون لا زال موجود، بيستخدم في بعض الدول، يعني ممكن حد فيكم لو سافر بره او كده، وبيستخدم دايما في اللي هو النون ميت بيردز او انيمالز، يعني زي مثلا الفالكونز، زي البيجونز. طبعا هنا ما بنقولش ان الفالكونز او البيجونز بتصاب بالهيستومونس، لكن اقصد ان دي رغم انها ممنوعه في بعض المناطق لاسباب تتعلق بصحه وسلامه الانسان، لكن قصدي ان هي ممكن لا زالت بتستعمل يعني في بعض الطيور اللي هي لا تستخدم للميت برودكشن، يعني لم تستبعد تماما. كاربرسون. turkeys shouldn't be reared، اهم نقطه بقى with chickens كبريفنشن، يعني لا يجب ان احنا نخلط التركي مع الشيكنز في التربيه في مكان واحد. ودي كقاعدة عامة في الطيور أو في الدواجن، إن إحنا لا يجب إن إحنا نخلط ما بين more than one species of birds together، يعني التشيكن لوحده، التركي لوحده، وكل species لوحده في التربية. ودي أوضح مثال هنا التشيكن والتركي في مرض الهيستومونيازيس، إن ممكن يكون أحد السبيسيز خطر على الآخر، او ما نربيهاش حتى on ground اللي هو يعني previously occupied by chicken، يعني لو على فلور او منطقة او مكان كان عليه متربي عليه تشيكن، حتى لو كان several years ago، يعني حتى لو كان من سنوات عديدة before، فبنلاقي ان هو الجراوند بيكون contaminated بالهيتراكس اكس اللي هي مليانة من جوه بالهيستومونس infective stage بروتوزوا. heteroarchus worms must be also controlled، يعني طبعا طالما الهيتراكس بتساعد في نقل الهيستومونيازيس، ان هي بتحميها في الايج بتاعت الهيتراكس، في الايج بتاع النيماتود، فبالتالي ان احنا لازم نعمل كنترول، ندي ادويه للهيتراكس نيماتود اللي هو ملوش اهميه ايضا في التشيكن تذكر، لكن اهميته في ان هو بينقل الهيستوميز، ودي هو مصدر خطورته. ومحدش يعني يكون سرحان او كده ويفتكر انها بتتنقل في الايج بتاع التشيكن، لا، انا بتكلم عن الهيستومونس بتتنقل داخل الايج بتاع النيماتود، الايج اللي هي الميكروسكوبيك اللي بتتشاف بالميكروسكوب.
بعض ايضا الجدول ده هو يعني تجميعة الادويه اللي قبل كده، اللي بعض الفيد additives used for prevention and treatment of Histomonas in turkeys. الجدول ده اللي هو دي الادويه اللي بتستعمل في اليونايتد ستيتس. طبعا اعتقد يعني اللي هو الكاربرسون اللي احنا قلنا قبل كده، دايمنتريدازول، الفيورزوليدون اللي هو بينتمي لمجموعه النيتروفيورين جروب، اللي هي يعني موجوده في منعت هنا لكن موجوده في بعض الدول او بتستخدم في النون ميت بروديوسنج بيردز. فبالتالي ودي اليوز الليفل بتاع اليوز بتاعتها، التركيز باستخدامها في الفيد، والوزدرول بيريود اللي هي بالايام، يعني 5 ايام 5 ايام 4 4 5. واذا كانت تستعمل في التشيكن او لا في الكولوم الاخير او في العمود الاخير. في بعضها ممكن تستعمل في التشيركي وفي التشيكن، وفي بعضها يستخدم في التشيركي فقط. طبعا التركي بيستخدم على نطاق واسع جدا كمزارع وانتاج في اليونايتد ستيتس، على اساس يعني هناك في اقبال كبير على استهلاكه، وخصوصا في عيد حاجه اسمها ثانكس جيفنج او عيد الشكر اللي بيكون في نوفمبر 25 نوفمبر على ما اذكر. فبيكون في وايد رينج قوي في استخدام التركي، وبالتالي الجدول ده من الادويه اللي approved for use او بتستعمل، اللي في بعضها بيستعمل في الولايات المتحده طبعا، وبعضها ما بيستعملش. هنا طبعا نفس الادويه ممكن تستعمل اوف كورس. نتكلم بعد كده عن الهيكزاميتياز او الانفكشوس كاتارال انترايتس. هيكزاميتياز مرض بروتوزوا اقل اهميه من الهستومونس، لكنه مرض من امراض الطيور، عباره عن اكيوت، بنسميه ايضا هيكزاميتيازيس او انفكشوس كاتارال انترايتس، عبارة عن acute protozoan of protozoal disease of turkeys, quails, ducks and pigeons. يعني هنا بيصيب التركي، بيصيب أيضا quails، بيصيب الducks، بيصيب pigeons. Disease occurs in young birds. بيظهر دايما في الأعمار الصغيرة. اللوسز أو الفاقد الاقتصادي منه أو المورتاليتي يعني بيكون سيفير أو عظيمة في عمر 3 إلى 5 ويكس، ما بين 3 إلى 5 ويكس of age. etiology في التركي وفي الكويلز وفي الداكس بيسببها حاجة اسمها هيكزاميتا ميليوجريدس، وكلنا عارفين كلمة ميليوجريدس دايما جاية من التركي. and pigeons هيكزاميتا كولومبي، كولومبي أيضا دايما related to pigeons الحمام. البروتوزون ده بيكون فلاجيليتد وبيكون bilaterally symmetrical، زي ما نشوف في الصورة ديت bilaterally symmetrical، يعني لو خدنا نص كده، لو خدنا خط رأسي في المنتصف هنلاقي ان الناحية اليمين زي الناحية الشمال الاتنين بس معكوسين، بيسموهم mirror image، يعني شكل المراية، يعني احداهما صورة مرآة للأخرى، لكنه واقف قصاد مراية، النص بالظبط شايف نصه التاني قصاد مراية. الهكزاميتا ميليوجريدس from the intestine of a turkey. transmission بينتقل ازاي؟ directly بالdropping from carrier birds، في carrier birds او carrier state هنا، فبالتالي اي dropping ممكن تتنقل اما لنفس السبيشيز من الطيور او تتنقل لسبيشيز اخر يكون more susceptible، من مثلا البيجون للدك او من الدك للتشيركي او الكويلز وهكذا، اللي هو السبيسيز susceptible للانفكشن بالهكزاميتا. by ingestion of contaminated feed and water، يعني indirectly لو الفيد والواتر ده contaminated بالدروبينج دهيت، فبالتالي او بالبروتوزوا بأي طريقة ما، فبالتالي بينتقل إلى susceptible birds. Free flying birds are carriers and transmit the infection. Free flying birds are carriers. اللي هي الفري فلاينج زي السباروز، زي البيجونز، زي أي طيور فري فلاينج، فبالتالي بتكون carriers وممكن transmit the infection to other susceptible birds.
الأعراض symptoms restlessness and foamy or watery diarrhea. كنا هناك في الهيستومونيازيس بنقول sulfur like diarrhea يعني لون الكبريت الأصفر، لكن هنا foamy or watery يعني فيها رغاوي أو مائية، إسهال، diarrhea. with rapid loss في البودي weight due to dehydration نتيجة للجفاف فبيؤدي إلى فقد في الوزن سريع. birds huddle تتجمع around the heat source. convulsions before this بيحصل في تقلصات أو convulsions before تشنجات before death. survival remain stunted for long periods اللي هو بيتعدي من المرض أو بيحصل لها recovery بتظل متقزمة إلى فترات طويلة. stunted. lesions أو ال PM lesion أو necropsy findings أو ال gross pathology. dehydration and emaciation بيحصل في جفاف و emaciation اللي هو هزال. الجفاف ده طبعا بنعرفه ازاي واحنا بنعمل النيكروبسي او نشرح، مش ازاي هنعرف ان في dehydration. بنلاقي ان الكركس طبعا emaciated نمبر 1. بنلاقي ان الجلد كده واحنا بنشيله بنلاقي ان هو بتشد وانت بتشد السكان من على الاندرلاين تيشيو او الماسلز، بنلاقي ان هي صعب تكون لازقه قوي، وبنلاقي ان هي الاندرلاين ماسلز بتكون congested slightly congested. ده علامة من علامات dehydration. intestines show local areas of inflammation. الأمعاء بيكون فيها local areas of inflammation. intestinal contents are thin and watery. واضح مش محتاج يعني شرح. diagnosis symptoms and lesions من الأعراض ومن الصفة التشريحية التي ذكرناها آنفا، ثم من الintestinal contents ممكن آخد من الديودينم و-examined بالميكروسكوب to demonstrate the flagellated protozoa. برضه fresh preparation بدون staining وأشوف الفلاجيليتد بروتوزوا وأشوف أيضا الموتاليتي بتاعته. prevention and control. The following measures will minimize transmission يعني الإجراءات التالية لو أخذناها بتقلل جدا من انتقال المرض وانتشاره. removal of carrier birds number 1. removal of carrier birds اللي ممكن تنقل العدوى susceptible birds زي ما قلنا. separation of all the turkeys from poults يعني ان احنا نربي ما نربيش الاولدر تيركيز الاعمار الكبيره مع البولتس، والتركي بولتس لازم نفرق نكون في حاجه اسمها التركي بولتس اللي هي بتركي في الاعمار الصغيره اللي هي يعني 3 شهور اللي هي الاعمار اللي هي لكن في حاجه اسمها التركي التشيكن بولتس او بنسميها بولتس P as in pencil U L L E T S bullets اللي هي البرابر او الدجاج الصغير chicken اللي هو العمار اليونج. فلا هنا تركي بولتس اللي هي الرو، فلازم نعزل الاثنين لان الكبيره ممكن تكون كارير وبالتالي تعدي الاعمار الصغيره اللي هي لسه susceptible اللي من 3 إلى 5 weeks most susceptible age. The exclusion of other avian host species from the area of the poult flock يعني الطيور الأفيان الأخرى اللي هي زي البيجونز زي الداكس اللي بتصاب أيضا ممكن نستبعدها يعني ما تكونش موجودة بجوار البولت أو الروم التيركي بولتس. cleaning around feeders and waters حوالين الغذاء العلافات والسقات لأن مناطق رطبة ممكن تساعد على نمو أو يحتفظ البروتوزون بحياته لفترة طويلة infective للأذر birds. No treatment is effective but use يعني لا on the use of chlorotetracyclines may be useful help in treatment.